مرحبا بكم في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نطرقوا فيه الكور ديال الجيرند والانفينيتيف. هاد الكور ديال صحاب الباك. كما كتعرفوا in English if you want to follow a verb with another action you must use a gerund or infinitive. يعني بلي في الانجليش الا بغينا نديرو مور شي فعل اخر خاصنا نخدمو الجيرند او الانفينيتيف. مثلا we resume talking، عندنا resume فعل و talk فعل اخر، زدناه ال ing حيت درناه جيرند، لحقاش resume واحد من الافعال اللي الا كان مرها فعل اخر كنديروه جيرند، والجيرند هي كنقبطو الفعل كما هو وكنزيدوه ل ing في التالي. مثال آخر I want to see a movie. want هو الفعل الأول و see هو الفعل الثاني، واللي درناه في الانفينيتيف حيت زدنا قبل منه to. درنا see في الانفينيتيف حيت want كينتمي للأفعال اللي كتكون متبوعة بالانفينيتيف. There are certain verbs that can only be followed by one or the other and these verbs must be memorized. Many of these verbs are listed below. يعني كاينين افعال اما متبوعه بالجيرند او الانفينيتيف، وهاد الافعال خاصكم تبقاو عاقلين عليهم. ونبداو على بركه الله بالافعال اللي كتكون متبوعه بالانفينيتيف، يعني common verbs followed by an infinitive. وعندنا اول فعل اللي هو agree يعني كيوافق. دوزيام verb appear يعني اتضح. arrange هي رتب. ask سول. attempt حاول. beg ask for money. can afford هي كيستطع و can't afford ما كيستطعش. can wait يمكن ليه ينتظر. can't wait ما يمكنش ينتظر. care هي يهتم. وعندنا chance يجازف. choose اختار. claim هي استحق. come هي جا. consent وافق. dare تحدى. decide قرر. demand طلب. deserve استحق. ذلك determine اتخذ القرار. elect صوت. endeavor حاول. expect توقع. fail فشل. get حصل على. grow لا grow up هي كبر. guarantee ضمن. hesitate تردد. hope هي ترجى. hurry أسرع. incline كيميل. learn تعلم. manage كيدير يعني الإدارة، متعلقة بالإدارة. mean يعني need بحاجة إلى. neglect إهمال. offer عرض. pay هي خلص. plan خطط. prepare وجد. pretend كيظاهر. profess كيصرح باللي. promise كيوعد. prove برهن. refuse رفض. remain هي بقى. request طلب. resolve حل. say قال. seek طلب. seem كيبان لينا باللي. shudder هي ارتجف. strive كافح. struggle هي قاوم أو كافح. swear هي حلف. tend كيميل إلى. threaten كيهدد. turn out تحول. venture غامر. volunteer طوع. wait انتظر. want بغى. wish تمنى. would like بغى. yearn اشتاق. ومن بعد ما سالينا الافعال اللي خاصنا نديرو موراها الانفينيتيف، ندوزو دابا الافعال اللي نديرو موراها الجيرند، يعني الفيرب كنزيدوه لا يجي في التالي common verbs that are followed by a gerund. ونبداو باول فعل اللي هو ابهر يعني يكره. acknowledge اعترف. admit قبل. advise نصح. allow سمح لشي واحد مثلا يدير شي حاجه. anticipate توقع. appreciate قدر. avoid تجنب. be worth كيستحق. can't help ما يمكنلوش يساعد. celebrate كيحتفل. confess اعترف. consider كيعتبر. defend كيدافع. deny الجل. detest كيكره. discontinue يعني توقف. discuss كيناقش. dislike يكره. dispute كيجادل. dread يا عندنا. endure هي تحمل. enjoy استمتع. escape هرب. evade تجنب. explain شرح. fancy كيظن بلي. fear خاف. feel like كيحس بلي. feign كيظهر. finish سالا. forgive سامح. give up استسلم. keep احتفظ. keep on كمل. mention يعني يذكر شي واحد. mind تذكر. miss
إما غلط ولا اشتاق يعني توحش. necessitate استلزم. omit هي نسى. permit يعني عطاه سمح لشي واحد يدير شي حاجة. و picture هي صور. postpone هي أجل. practice كيمارس. prevent كيمنع. put off تجنب ولا أجل. recall عاود الاتصال. recollect تذكر. recommend وصى. report يعلن. resent استاء. resist قاوم. resume كمل. risk خطر أو لا جازف. shock يعني تهرب. shun هي تجنب. suggest اقترح. support دعم. tolerate تسامح ولا احتمل. understand فهم. urge شجع. warrant عطل. note after prepositions always use a gerund. example I insisted on going to the party. He was worried about being late. يعني من بعد لي بريبوزيسيون دائما كنديرو للجيرند ما كنديروش للانفينيتيف. وهذا داك المثال هيا من بعد اون درنا going جيرند go بلاس ing. وفي المثال الثاني عندنا about preposition بين هو بي بلاس ing كيولي لنا جيرند. من بعد ما سالينا هاد الشيء وباش نزيدو نفهمو اكثر غادي نديرو واحد ليكزيرسيس. read and complete the sentences using the gerund or infinitive form of the verb. يعني غادي نكملو دوك الجمل بلي فيرب اللي عاطينا اما نديروه gerund ولا نديروه infinitive. وفي هاد البارتي هادي كنتمنى توقفوا الفيديو وتجاوبوا راسكم ومن بعد عاد وليو تاكدوا من الاجوبه ديالكم واش صحه ولا غلط. ونبداو على بركه الله. مثال هو I don't fancy. fancy عندنا من لي فيرب اللي followed by gerund يعني ندير I don't fancy going out tonight. المثال الثاني I would like. would like عندنا من ال verbs that are followed by infinitive يعني I would like to come to the party with you. المثال الثالث هو she kept. kept في الباست والانفينيتيف ديالها هو keep. keep عندنا من لي فيرب اللي كيجي موراهم الجيرند يعني أتمنى she kept talking during the film. المثال الرابع do you mind. mind عندنا من لي فيرب اللي followed by gerund يعني كنديرو do you mind giving me a hand. ندوزو دابا للمثال الخامس he decided. decided عندنا من لي فيرب اللي followed by infinitive يعني غتولي لنا he decided to study biology. المثال السابع هو he asked. asked في الباس البريزنت ديالها ولا نهضرو حنا بالانفينيتيف. الانفينيتيف ديالها هو to ask. to ask هو من لي فيرب اللي كيكونوا متبوعين بالانفينيتيف يعني he asked to come with us. الاكزامبل الثامن she agreed. agreed عندنا من لي فيرب اللي متبوعين حتى هما بالانفينيتيف يعني كتولي لنا هي she agreed to bring the pudding to the dinner. ودابا ندوزو للمثال التاسع I don't recommend. recommend عندنا من لي فيرب اللي متبوعين بالجيران يعني تولي لنا I don't recommend taking the bus. it's the bus. it takes forever. so I tried. try عندنا من لي فيرب اللي متبوعين بالجيران يعني نديرو I couldn't sleep so I tried drinking hot milk. وهادو هما الانسرز going to come talking giving to study waiting to come to bring taking going and drinking. وبهذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.